السلام عليكم. تلاميذ كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله نكملو التصحيح ديال التمارين ديالنا في لاسيغي ديال لاسوسياسيون دو كوندكتور اوميك. دونك اخر اكزرسيس كنا بقينا فيه هو ليكزرسيس 4. كاين شي دي كلاس اللي كنا درت معاهم ديجا هاد ليكزرسيس ماشي وحدين ما درناهمش، دوكو غنكملوه. دونك ليكزرسيس كيقول avec une différence de potentiel U de 43 volts est entre les bornes A et B du circuit séduction. يعني ما بين النقطة A والنقطة B كاين واحد التوتر ديال 43 فولت. مزيان. السؤال الأول سي calculer la résistance équivalente au dipôle compris entre A et B. إلا بغينا نحسبو la résistance équivalente ديال هادشي هذا كامل لهنايا. إذا باش نحسبو la résistance équivalente أول حاجة غنحسب la résistance، نمشي بالساهلة نمشي من وحدة بوحدة. راح نحسب la résistance entre هاد les deux points. علاش؟ parce que la résistance R2 et la résistance R4 ils sont montés en série راكبين على التوالي. donc on va faire leur somme et par la suite نديرو la somme ديال هادي مع R3 و par la suite هادشي اللي خرج لنا كامل نديرو la somme مع هاد R1. على بركة الله نتوكلو على الله. دونك كنقولو هنا أن les résistances R2 et R4 sont montés en série, donc H, donc on va dire non, donc c'est R équivalente, c'est R équivalente واحد تساوي هي R جوج plus R4. إلا بغينا نحسبوها كتعطينا سيدي هي الأخرى عندها R2 هي 2 أوم و R4 هي 7 أوم، سكي دان 9 أوم. حنا لقينا R1 équivalente. دابا خصنا نمشيو نصايبو الشيما équivalent باش نعرفو راسنا شنو تنديرو. داكوغ، نصايبو الشيما équivalent ديالنا. دونك غناخدو هاد الشيما القديم فوالا، نمشيو ل نوفيل باج نحطو هاد الشيما ديالنا هنا. دونك بلاصة هادوك لي دو ريزيستونس هادوك R2 و R4 شدينا هاد لا ريزيستونس جديدة اللي هي سميتها R équivalente. دونك تولات واحد لا ريزيستونس جديدة اللي هي R équivalente. بون دونك هنا هادي هي R équivalente واحد. دابا باغ لا سويت عندي R3 مع R équivalente واحد ils sont montés en parallèle. دونك غنقولو هنايا دابا عاوتاني les résistances R3 et R équivalente واحد sont montées en parallèle. Donc ici, puisqu'ils sont montés en parallèle, donc شنو غيوقع لينا؟ باسكو هنا جينا هذيك اللي غنجمعوهم فيهم المجموع ديال R3 مع R1 équivalent غنسميوها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، غنسميوها R équivalent 2. donc 1 sur R équivalent 2 هي تساوي ماشي égale 1 sur R3 plus 1 sur R équivalent 3. أول حاجة غندير دابا أنا نوحدو المقامات تولي لي سيدي. donc on va mettre le R équivalent 2, on va mettre les deux termes au même dénominateur. donc on aura ici R3 هنا 1 هنا plus 1 sur R équivalent 3. d'accord. alors ناخدو واحد لا كولور. دونك هادي غنضربها في R équivalent 3 وهنا نضرب في R équivalent 3 وهادي نضربها في R3 وهادي نضربها في R3. finalement on obtient
Normalement on obtient quoi? On obtient هنا تجينا هي R équivalent 3 plus R 3. اسمحولي je me suis trompé هنا ماشي R équivalent 3 R équivalent 1. Non, R équivalent 1. دونك هنا واحد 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 واحد. دونك هنا تجيني R équivalent واحد بلس R 3 لا R équivalent واحد في R 3. دونك هادي اللي حسبنا دابا راهي 1 sur R équivalent 2. الوغ دابا الا بغيت R équivalent 2 اش غندير؟ غنقلب هاد لي دو تيرم، هنا تولي لي هي R équivalent واحد fois R3 على R équivalent واحد plus R3. Finalement, on encadre notre réponse. C'est R équivalent 2. ترى الجواب ديالنا بحال هكا. داكوغ دابا انا يلاه جمعت R3 avec R équivalent 1. داكوغ دونك دابا اش غادي ندير؟ دابا هادو بجوج جمعتهم، هادوك اللي جمعتهم غنزيدهم مع هاد R1. داكوغ نقبض هاد R1 هادي ونزيدهم مع نقسمو لاباج ديالنا باش ميخرجناش داكشي مخربق. فوالا هادي دابا مع هاد R ديالنا هنا غنزيدو واحد لا ريزيستونس وحده اخرى نسميوها R équivalent 2. هنا يقعدنا هنا يقعدنا لو بوان بي. هنا لو بوان بي هادي R équivalent 2. الوغ دابا نقول عاوتاني لا ريزيستونس كدا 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 ils sont montés en série. دونك هادي نقولو دابا أن la résistance R équivalent 2 R1 R1 R équivalent 2 sont montés en série. Donc أنا عندنا دونك نجيو هنا نقولو سيدي أن نقولو أن R غنسميوها R équivalent 3 غتكون هي R équivalent جوج plus R1. Par la suite, on remplacera R équivalent 2 par son expression. Donc, on aura R équivalent 1 fois R3 sur R équivalent 1 plus R3 plus R1. On va rendre le tout au même dénominateur. Donc, on aura R équivalent 3 égal. غتجينا هي R équivalent واحد R3 plus R3 عامل R équivalent واحد plus R3. سمحولي هنا R1 هنا R1 هادي كذلك R1 وهادشي كله مقسوم على R équivalent واحد زائد R3. Par la suite نقدر نعاود نشر هادشي هذا. J'aurai une expression globale اللي هي R équivalent 3 تساوي
كالآتي، تجيني ار إكيفالونت واحد R3 بلوس R1 R إكيفالونت واحد بلوس R1 R3 R إكيفالونت واحد بلوس R3. باغ لا سويت غناخدو هاد لا ريبونس ديالنا هادي وغنمشيو نعوضو نشوفو شنو يعطينا هادشي هادا. دونك هنا باغ لا سويت بقى لينا غير لابليكاسيون نوميريك. Alors R équivalent 3 égale تساوي لنا سيدي R équivalent 1 كنا لقيناها هي 9 R équivalent 1 هي 9 R équivalent 1 هي 9 R3 هي 6 R1 هي 5 R3 هي 6 والأخر R1 هي 5 فوا 6 زائد 5 في 9 زائد 5 في 6 على 9 زائد 6 si je ne me suis pas trompé هي هاديك. Alors par la suite on trouvera que R équivalent 3 égale 8,6 ohms. Voilà la réponse ديالنا. Donc le circuit, le nouveau circuit équivalent كيفاش غادي يكون غيكون نديرو بحال هكا، تكون عندك واحد لو بوين A هنا بحال هكا. عندي هنايا R équivalent 3 وعندك هاد النقطة هادي غنسميوها هاد النقطة هادي غنسميوها A. هاد النقطة هادي هي داك لو بي لي عندنا هنا نكتبو R équivalent 3 de valeur 8,6 A ولا با لا بين بلا ما نكتبو هنا. كوم سا نكونو جاوبنا على السؤال رقم 1.